السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذه السلسلة اللي كنت وعدتكم بها. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد التمرين غادي نحاول نصحو معكم. كانوا طلبوني الاخوان عليه، والمهم كنشوف غير مبقاش يكون عندي شوية ديال الوقت ونخدم معكم. مرحبا، ما كاين حتى مشكل. باش بلا ما نطول عليكم بلا ما نضيعوا الوقت، عندنا التمرين هذا كيقول التمرين ديال الجيزمون. sachant que le gisement AB est de 70,20 مينيت. يعني هادي راه الدوغري، خصنا نردو البال. هادي عندنا راه بالدوغري، اول حاجه هادي راه بالدوغري. هادي دوغري، يعني هو شنو كيقول لنا؟ هو كيقول لنا الجيزمون ا بي كيك الجيزمون شاك كوتي دي بوليغون اون غراد. يعني اول حاجه خصنا نحولو هاد الدوغري هذا نحولوه للغراد. غادي عندنا واحد القاعده كتقول أنه إكس على 180 دوغري، هذه بالدوغري، كتساوي لنا إكغيك على 200 غراد، كتساوي لنا زد على بي. هذه المهم حنا ما غاديش نخدمو بها، هذه ما نخدموش بها لهذا باش بلا ما نزيد نمر عليكم بزاف، نزيد نخففكم. نحاولوا نعقلوا على هذه القاعدة. يعني إكس شنو عندنا كتساوي؟ إكس هي غادي نحولو، هذا هو الإكس اللي عندنا، هذا إكس غادي نحولو ونردوه بالكراد. يعني أن إكس حنا هنا في هاد الحالة هادي كتساوي هي 720 70.20 عفوا. غادي نديروها ونطبقوها 70.20، يعني 70 دوغري. وديك هادي راه المينيت، هادي راه المينيت على 180 كتساوي لنا إكغيك، هادي هي غنحولو ليها على 200. إذا بالطريقة الثلاثية إكغيك عندنا كتساوي هذا في هذا على 180. غندير لكم باش تجي باينة، يعني 70.20 مضروبة في 200 على 180. غادي نحاول نحسبوها، نجيو كالكاليتريس نحسبوها. عندنا 70.20 مضروبة في 200 كتساوي لنا مقسومة على 180، هي 78. كما كتلاحظوا هي 78 غراد. هذه هي إكغيك. يعني هاد إكغيك هادي كتساوي لنا 78. شوفوا الفرق يعني من 70 ل 78، لأن هادي كتقسم هادي على 180 والأخرى على 200.
وهاكا أي عدد كنخرجو هاكا. يعني غادي نجيو نديرو وحداها، هاد الجسم هذا هو 78 باش منساوش. نحاولو نمسحو هادشي هذا كامل. باش نبقاو نخدمو. هاكاك. إذا حنايا أول حاجة نحاولو نعقلو عليها هو عندنا هذا شنو؟ جيزمو أبي. يعني جيزمو أبي دائما كنشوفو لو نور لومبير في كاين، كنشوفو الاتجاه ديال كنسمعو جيزمو أ بي. يعني ديما كنمشيو هذا أ بي، جيزمو أ بي. يعني ديما النقطة اللي ننطلقو منها كيكون فيها لو نور لومبير، ولا كنحاولو نديرو يعني جيزمو أ بي هو هذا جيزمو أ بي. يعني كينطلق من أ وكيمشي ل بي. هادي جيزمو أ بي هو اللي عندنا فيه 78 غراد. طبعا غادي نبغيو نحسبو الجيزمو ديال هاد لاكوط هادي ديال بي. يعني جيزمو بي سي كنديرو لو نورمال هنا في هاد النقطة هادي كيكون متوازي مع هذا، وغادي نحسبو جيزمو بي سي. هذا هو جيزمو بي سي. جيزمو بي سي شنو كيساوي لنا جيزمو بي سي؟ إذا لاحظتو عندنا جيزمو أ بي، ها هو غادي نزيدو نطولوه. عندنا حنا جيزمو أ بي كيساوي لنا 70.20، والجيزمو بي سي هو هذا. يعني هو جيزمو أ بي زائد هاد الزاوية هادي اللي كتبقى لنا هنايا. هاد الزاوية نسميوها ألفا. هاد ألفا كيفاش نديرو نحسبوها؟ عندنا إذا لاحظتو هذا فيه 180 درجة من هنا، هذا اللي جاي من أ بي. يعني باش نحسبو هاد الجيزمو هذا هو عندنا جيزمو أ بي بليس هاد لونغل هادي. يعني 180 إلا شفتو من هنا، راه عندنا 180 درجة من هاد البارتي هادي لهادي. غندير لكم بلون واحد آخر باش تبان لكم. عندنا هادي ها 180 درجة. أنا خدمت بما أننا كنخدمو حنايا بالدوغري، غادي نجيو وغادي نحولو هذا. بما أننا كنخدمو بالكراد، هادي بالدوغري عندنا هانتوما كما كتشوفو بالدوغري. غادي نحولوها للكراد. يعني شحال كتساوي لنا بالكراد؟ أنا ديجا كنت حسبت هنايا باش منطولش عليكم. ديجا حسبتها عندنا 135.30 كتساوي لنا هي 155.33. 155.33. إلا حولناها بالطريقة اللي قلنا غادي نلقاوها 150 عفوا ماشي 155. 150.33 ما نتاكلوش. 150.33. إذا
إذن قلنا هاد الزاوية هادي عندنا فيها 180 دوغري، هي 200 غراد اللي قلنا، يعني من هنا حتى لهنا، يعني هاد البارتي هادي عندنا فيها 150.33 غراد بالغراد، لأن كنا حولنا. يعني شنو غادي نديرو باش نخرجو هاد الزاوية ألفا؟ إذا ألفا كتساوي لنا هي 200 ناقص 150.33 كتساوي لنا نحسبوها 200 ناقص 150.33 كتساوي لنا هي 49 49.67. طبعا بالغراد. إذا جيزمو، نجيو نحسبو دابا الجيزمو، هاد الزاوية عندنا معروفة. إذا جيزمو بي سي كيساوي لنا جيزمو أ بي. علاش درنا أ بي؟ أنا كنحاول نمشي معاك غير بشوية باش تفهمو، لأن هذا هو جيزمو أ بي. كنديرو الامتداد ديالو، ها هو دايز حتى لهنا، عندنا هذا جيزمو أ بي، يعني كيساوي هو جيزمو أ بي بليس هاد لونغل ألفا بليس ألفا. هانتوما لاحظو مزيان، جيزمو أ بي يعني هو هذا، لأن هاد نفس لون اللومبير كيمشي نفس باراليل، يعني راه موازي. جيزمو أ بي بليس هاد لونغل هادي، يعني كتساوي لنا جيزمو أ بي كان عندنا هو 78. كنحاول نبسط معاكم باش كلشي يفهم غير بشوية عليه، واخا كنضيعو شوية ديال الوقت، ولكن ماشي مشكل باش كلشي يفهم. المهم هو تفهمو. فاصلة 67. دونك حسبوها، زيدوها حتى هنايا 78 هي 127.67. 127.67. هذا جيزمو، أول جيزمو كنحسبوه جيزمو بي سي. كنت كنحسبو قبيلة. دونك غادي نجيو نحسبو الجيزمو الموالي. هذا ديما كنحاول نجيبو باراليل مع هذاك لونور لومبير. وغادي نحسبو شنو عندنا الجيزمو. دابا خصنا نحسبو الجيزمو سي دي. جيزمو سي دي شنو يعني؟ ديما كنطلقو من لونور لومبير ونمشيو نشوفو الجيزمو. ما عمرنا كندوزو يعني فين هو السي، ما عمرنا كندوزو هكا، ديما كندوزو من لونور لومبير سي دي. هذا هو جيزمو سي دي. شنو كيجي يساوي لنا الجيزمو سي دي؟ كيساوي لنا هو الجيزمو
دابا خصنا هنا باش نستغلو حنا هاد الزاوية. كما كتشوفو هاد الزاوية كيفاش غادي نستغلوها، هو جيزمو سي بي ناقص هاد الزاوية هادي، جيزمو سي بي ناقص هاد الزاوية هادي. كنتمنى تكون بانت لكم. هو جيزمو سي بي يعني هاد الجيزمو هذا اللي غادي نديرو بواحد اللون مغاير باش يبان، هو جيزمو سي بي، هذا جيزمو سي بي. وهاد الجيزمو هذا سي بي تاعنا موا هاد الزاوية هادي نقصو من هاد الزاوية. وحنا عندنا واحد القاعدة مهمة كتقول، نوقف الوقت لما جيزمو بي سي عندنا هو هذا، وهنا جيزمو سي دي، نحسبو جيزمو سي دي شنو هو؟ هو جيزمو سي دي شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هو جيزمو سي بي، جيزمو سي بي، جيزمو سي بي هو هذا. ديما كنمشيو اتجاه ديال عقارب الساعة، ديما فاش كنحسبو الجيزمو كنمشيو في اتجاه عقارب الساعة. انا كنذكر هو جيزمو سي بي موا نسميوها الزاوية، نسميوها مثلا نسميوها لاندا مثلا، موا لاندا. وحنا عندنا واحد قاعدة مهمة قلناها قبل، جيزمو بي سي نديرو بي سي كيساوي لنا هو جيزمو سي بي العكس ديالو المقابل ديالو بليس او موان 200. يعني هنايا عندنا جيزمو سي بي اللي بغينا نقصو منو هذا سي بي كيساوي لنا هو جيزمو بي سي شنو نديرو هنايا، واش بليس ولا موان؟ عندنا جيزمو سي، عندنا جيزمو بي سي شحال كيساوي لنا 127، يعني ما واصلش 200، يعني نديرو بليس 200 لان مكنفوتوش 400. الا كانت عندنا من 200 قلنا لتحت كنزيدو 200، كانت عندنا 200 الفوق وكانت عندنا 327 غنديرو هنا ناقص 200. يعني دونك جيزمو سي بي كيساوي لنا هو 200 زائد 127 فاصلة 6 هي 327 فاصلة 67 غرام. يعني شنو غادي نديرو اذا نرجعو لهاد الجسم هذا، عندنا الجسم اللي كنحسبو هاد سي دي، جسم سي جسم سي دي كيساوي لنا هي هاد الجسم هذا 327 فاصلة 67 ناقص هاد الزاوية هادي، وهاد الزاوية شحال كتساوي؟ هي 70.50. وقلنا هادي عندنا بالدوغري، يعني غنحولوها للغرام، يعني شحال كتساوي لنا 70.50 هي 78.33 ناقص 78
كنت حاولت ديجا باش منضيعوش معاكم الوقت، منضيعكمش نتوما وقتكم. كناخدو ديما 4 الأرقام منفصلة، ديما في الزوايا كناخدو 4 الأرقام منفصلة. يعني غنحاول نحسبها بكالكيلاتريس. 327.67 ناقص 78.33 تساوي لنا هي 249 فاصلة 67 غراد. طبعا ديما الوحدة ما نساوهاش، هذا هو الجزمو سي دي، هذا هو الجزمو سي دي. كذلك دابا غادي نحسبو الجزمو، حسبنا الجزمو سي دي، غنحسبو الجزمو دي او. هاد دي او صعيب شي شويه، ولكن هذا غادي نخليه لكم نتوما غنشوف واش تعرفوا تخرجوه. الا ما عرفتوش غادي نعاود ندير لكم فيديو واحد اخر ونكمل لكم ابارتير من هنا. هذا داكشي اللي كملنا. المهم باش انا عطيتكم الفكره كيفاش كنخدموا الجيزمو، نتوما تحاولوا تخدموا هذا الجيزمو هذا وهذا الجيزمو هذا يبقى وتوصلوا لهذا. باش بلا ما نطول عليكم عطيتكم الفكره كيفاش كنديروا نخدموا، حاولوا تمرنوا عليه وحاولوا تعاودوا حتى تعجبوا. وهادشي راه ساهل، راه غير كيجي الانسان في الاول بينا صعيب، حتى حاجه ما صعيبه. مع البراتيك مع الاول كيجيك صعيب، لكن كتبقى تبراتيكي كيولي يجيك داكشي كله ساهل. لهذا خوتي خواتاتي سمحوا لي طولت عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.